Alors السلام عليكم الأصدقاء، مرحبا بكم في فيديو جديد على la chaîne ديالكم français avec ادم. Alors اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد la vidéo لي spéciale درتها لكم خصيصا la production écrite اللي كتكون في l'examen régional، عليها la moitié ديال la note اللي هي 10 points، d'accord. يعني اغلبية كيلقى مشاكل في la production écrite، على عكس التعامل مع l'étude de texte اللي كتكون ساهل، اسئلة كتجبدهم من النص و la langue aussi. المهم ما عليناش، حنا في l'étude de texte اليوم غادي نهتمو ب la production écrite باش نحاربو داك التخوف اللي عند التلاميذ اللي عندهم منها، ونعاونوهم انهم يحصلوا على نقاط جيدة في la production écrite، لما لا الامتحان ديال اللغة الفرنسية كامل. Alors l'examen de la langue française ما كيكونش شي examen اللي معقد ولا صعيب، يعني يكفي انك تكون ضابط كيفاش انك تجاوب، وراه غادي تجاوب ان شاء الله تحصل على نقاط زوينة. يعني راه ماشي شي حاجة صعيبة صراحه. Vraiment vraiment كنحاول ندير معكم maximum باش انكم تفهموا. Alors اليوم ان شاء الله شنو غادي ندير لكم؟ Toujours كنخدم مع les deux gens، première année baccalauréat، aussi les baccalauréats libres، alors les candidats libres aussi. Alors aujourd'hui ان شاء الله جبت لكم واحد النموذج ديال la production écrite اللي déjà تسبق داز في احد الدورات. جبت لكم كيفاش غادي تتعاملوا مع les trois phases ديال la production le jour du régional، اللي هما l'introduction، le développement et la conclusion. وجبت لكم حتى le barème de notation، كيفاش يعني انكم تقدروا تجاوبوا وكيفاش كيتنقط هاد la production، كيفاش انا مع المستوى ديالي ضعيف شوية في الفرنسي نقد نجيب نقطة جيدة في la production écrite. يعني هادشي كامل غادي نطرقوا له في هاد la vidéo. يكفي انكم تتبعوا معايا الفيديو من le début ديالها حتى la fin وغيكون غير الخير. Alors passons maintenant باش نبداو. Alors ici on a داك النموذج ديال la production écrite، كيفاش كيتحط لكم le sujet le jour de régional. Alors نقراو هاد le sujet هذا، حنايا غير درت لكم نموذج ما نخدموش عليه، mais غنوريكم كيفاش تخدموا على اي sujet. Sujet. La qualité de l'alimentation est devenue aujourd'hui un des sujets qui préoccupe les gens de la réalité de tous les jours et dans les médias, journaux, radio, télévision, réseaux sociaux. Alors قالك الجودة ديال التغذية ولات اليوم من أهم المواضيع اللي كتقتحم السوشيال ميديا أو الواقع، يعني الواقع الواقع المعاش، يعني في les journaux، المجلات، la radio، باينة راديو شنو هو، التلفزيون، التلفز، les réseaux sociaux، مواقع التواصل الاجتماعي. À votre avis ou bien votre avis، يعني في نظرك انت، ce sujet mérite-t-il toute l'importance qu'on lui donne dans notre société actuelle؟ يعني واش هاد الموضوع هذا كيحتاج هاد الأهمية كاملة اللي عطيناها له في هاد المجتمع الحالي؟ D'accord، هذا هو السؤال المطلوب. Rédigez un texte dans lequel vous justifiez votre point de vue à l'aide d'arguments et d'exemples pertinents. Alors très très simple، هاد كيحطوا لكم يعني شي حاجة اللي بسيطة. Alors passons maintenant دابا كيفاش غادي تجاوبوا على les trois phases de la production. Bon voilà, rédiger une production écrite correcte et convenable dans l'examen régional هو الموضوع اللي وجدت لكم. Alors نبداو ب l'introduction اللي ساهلة على اي واحد يقادها، d'accord. شنو كيكون في هاد l'introduction؟ Juste reformulation de consignes et poser les questions. شنو كنقصدو ب reformulation de consignes؟ يعني اما تعاود لها الصياغة بطريقتك الخاصة، او الا ما عرفتيش تجي شنو انا ما كنعرفش ندير هاد la reformulation، معليش هاد la reformulation pardon. غادي تجي تهز هاد المقدمة اللي عطاوكم هنايا من la qualité de l'alimentation تال les réseaux sociaux وتكتبها. صافي صافي جدا، صافي انت ساليتي البداية ديال l'introduction. وغدوز poser les questions، غادي تطرح هاد السؤال بصيغة اخرى. هاد السؤال صراحة خصك تعاودو la reformulation، ماشي تحطوك هكا. يعني مثلا تقول ce sujet. Ou bien تقول a-t-il de l'importance qu'on lui donne en notre société actuelle؟ Ou bien كتب هذا السؤال هذا اللي باللون الاخضر هنايا. علاش درت لكم انا باللون الاخضر؟ باش تعرف هذه هي اللي غادي تحطو في la rédaction، يعني تما ما كيكونش مبين لكم فهمتي، هكا بالالوان، يعني كيكون كلشي عادي بلون واحد. انت اللي خصك تكون عارف كيفاش تصرف. Alors تكتب ce sujet mérite-t-il toute l'importance qu'on lui donne dans notre société actuelle؟ وانت صايبتي l'introduction ديالك، d'accord؟ Alors درتي reformulation des consignes ودرتي poser les questions. انا عندك سؤال واحد، très bien. احنا فتنا la production، l'introduction، غنفوتو دابا لل développement. Il se pose deux plans de l'examen. يعني في l'examen régional اما غطيح قدام plan simple، اما غطيح قدام plan dialectique. يعني استاذ، كيفاش انا غادي نعرف نميز ما بين les deux plans؟ Alors كيفاش غادي نميز وكيفاش غادي نعرف واش انا قدام plan simple ou bien plan dialectique؟ ها هي درتها لكم هنايا. Plan simple, une seule thèse، يعني le candidat qui doit choisir، يعني كتلقى une seule thèse و le candidat اللي خصو يقول est-ce que il confirme هذاك le sujet اللي عاطين له ou bien il ne confirme pas. Plan dialectique كيكونوا deux thèses، كيكونوا les adhérents، يعني المؤيدين ديال ديك الموضوع، و les opposants، المخالفين ديال دوك الموضوع. خصك تعطي les adhérents، المؤيدين، تعطي les arguments ديالهم، و les opposants تعطي les arguments ديالهم aussi، وعاد تمشي la conclusion تعطي l'avis personnel ديالك. حبذا ديرو هاد l'avis personnel في la conclusion، راه مهم، d'accord؟ Alors من بعد ما فهمنا ان le plan simple كيكون فيه une seule thèse، يعني اما كتلقى، يعني انت اللي كتقرر واش كتتفق مع داك الموضوع ولا لا. Plan dialectique كتلقى deux thèses مختلفين، يعني كتلقى واحد الموضوع فئة كتأيدو وفئة كتعارضو، d'accord؟ خصك تدوي عليهم بجوج وفي الاخر تعطي l'avis personnel في هاد le sujet. كيفاش انعرف انه بالدرجة الاولى plan simple؟ هنا غادي نلقاو à votre avis، يعني جاو قصدوك نتا direct. Ce sujet mérite-t-il toute l'importance qu'on lui donne en notre société actuelle؟ يعني غادي تجاوب واش يحتاج هاد الأهمية، واش tu confirmes، واش نتا كتأيد انه كيحتاج هاد الأهمية اللي عاطينو له، ou bien non، واش عطي كنتي موافق كتأيد، تعطي les arguments، trois arguments maximum. كنتي كتعارض تعطي trois arguments باش تعزز الحجج ديالك. Alors هنايا راه باين انه plan simple، ياك؟ حيت كيدويو على موضوع عام، ما كاينش موضوع مختلفين فيه الاراء. يعني شي كيقول لك la qualité de l'alimentation ولات مهمه، وكاين اللي كيقول لك la qualité de l'alimentation ماشي مهمه. يعني déjà هنايا في هاد le sujet اللي بداو لكم به، يعني دواو لكم على الموضوع انه ولا مهم في عصرنا الحالي. يعني هنا غادي نعرفو انه plan simple. Très bien. Passons maintenant نهضرو على les liens logiques اللي اغلبيه كينساهم وكيقول علاش النقطه ديال la production écrite ما كانتش مزيانه، او بالاحرى النقطه ديال ال régional français ما كانتش مزيانه. هنا شنو كتبت لكم؟ Très bien. Il est obligatoire d'utiliser les liens logiques avant l'argument. يعني قبل اي argument خصك دير واحد lien logique. أستاذ، شنو هما هاد les liens logiques؟ كيفاش غادي نعرفهم؟ Ci-dessous vous trouverez quelques liens logiques. يعني درت لكم هنايا مجموعة من les liens logiques اللي غادي تستعملوهم. يعني ضروري قبل ما تقول واحد l'argument خصك تبدا ب les liens logiques وتقول l'argument مورا ال virgule. Alors voilà, on a d'une part, d'autre part, en outre, en surplus, finalement, etc. كاينين بزاف، انا درت لكم واحد شويه. Très bien. Alors كنقول لكم، كنأكد لكم، ضروري انهم خصك دير les liens logiques عاد تكون l'argument ديالك. Passons maintenant troisième phase اللي كتكون في production، هي la conclusion. يعني هنا عطيت لكم واحد conclusion واجدة، حبذا انكم تبدلو فيها وديرو شي وحدة ديالكم، mais هادي مزيانة. Personnellement ou bien à mon avis، يعني تقول داكشي اللي بغيتي تقول. Je vois que ce sujet a plein à traiter et discuter dans les prochains délais. يعني هاد le sujet مازال فيه ما يتحدد وما يدار، زعما ما يتناقش، mais dans les prochains délais، يعني الا جات الفرصة اخرى في المرات القادمة. يعني انت déjà قلتي اللي قلت، قلتي المطلوب، عطيتي les arguments، mais باقي فيه ما يتقال، d'accord؟ هادي la conclusion اللي كنصحكم ديروها. Passons maintenant، اخر حاجة كاينه في هاد la vidéo، هي اهم حاجة كنعتبرها صراحه، la barème de notation. يعني voilà، la correction de votre production tiendra compte des critères d'évaluation suivants. Voilà، عندنا les critères d'évaluation du discours عندهم 5 points et les critères d'évaluation de la langue عندهم 5 points. يعني اول 5 points اللي ساهله، كنظن ان كلشي يقدر يحصل عليها، هي اول حاجة la conformité de la production la consigne d'écriture، عليها 1 point. يعني غير دوي على les sujets اللي طالبين منك. يعني هنا طالبين منك qualité de l'alimentation، يعني جودة الأغذية، خصك دوي عليها، ماشي تمشي دوي على شي sujet مختلف، d'accord؟ غتدي 1 point. هنا غنفتح واحد ال parenthèse، كاين اللي كيقول انا خرجت على ال sujet غادي يمشي ليا الموضوع كامل. لا، راه كتكون القضية ميسرة في هاد الحاجة، يعني كيتعاملوا تا هما بواحد المنطق، بواحد اليسر. يعني راه الا ما conformيتيش ال consigne، يعني كتمشي لك هاد 1 point هادي، d'accord؟ كتحرم منها، يعني الشيء الاخر كيتنقط لك عادي. La cohérence de l'argumentation، emploi des connecteurs. علاش قلت لكم les connecteurs اللي درت لكم، اللي هما liens logiques؟ علاش قلت لكم il est obligatoire؟ شحال اليوم؟ 1 point. يعني تصور معايا دوك les liens logiques اللي بساطين كديريهم نقطة. Structure du texte، اللي هي l'introduction، développement، la conclusion، يعني تخلي واحد المسافة عاد تبدا تكتب، عليها 1 point. Progression des idées، يعني دوك les arguments، عليهم 2 points. Très bien، à 3 points، 5 points total، très facile، اي واحد يقدر يجيبها. Passons maintenant au vocabulaire، usage de termes précis et variés. يعني فاش كنقولو vocabulaire، يعني استعمل شي vocabulaire اللي simple. ما كيقلبوش على المجهد في français، كيقلبو على اللي يكتب ليهم واحد français simple ويكتب ليهم المطلوب ويعرف كيفاش يكتب. ما كيقلبوش على الواعرين، غير examen هذا، عليها 1 point. Syntaxe، يعني construction de phrases correctes، يكونوا الجمل صحاحين، d'accord؟ عليهم 1 point. Ponctuation، يعني علامة الترقيم، عليهم 1 point. ضروري دير ال virgule ديالك، ساليتي الجملة دير نقطة، طاحتي question دير علامة استفهام. يعني هادو راه شي حوايج ساهلين كتحرمو راسكم منهم النقاط، هي 1 point. Orthographe، usage grammatical، respect des règles، يعني خصك تكون تحترم قواعد اللغة، عليها 1 point. Conjugaison، يعني تستعمل les verbes، يعني تعرف تصرف الأفعال، عليها 1 point. Très bien، كانت هادي la vidéo ديال هاد النهار هذا. Alors j'espère à vous l'excellence. يعني ان شاء الله حاولت نعطيكم maximum اللي كنعرف la production écrite، فما تنساوش تقدروا لينا هذا المجهود هذا. يكفي فقط انكم تنشروا المعلومة مع الاصدقاء ديالكم، وهذا هو الهدف، انه يستافدوا الجميع، يستافد من المعلومات. اما هادشي هذا هو الهدف الاسمى كما كنقولوا ديما، وشي دعوه ديال الخير. Alors au revoir، on se verra dans une nouvelle vidéo.